عقلتي على التليفون؟ شتيه، ها هو صوبته. الدواسه من 2022 واقيلا ولا 21. fin de carrière نقدر نديرها لك وانت عارف انا ما عندي ما نخسر. انا في تايلاند بعيد، نقدر نبارطاجي اي. مالكم جعرتو حيت جبت لكم ال queen، عفوا، transsexuelle ديالكم. شي فاعل خير يدير لنا المونتاج، يزومي على ديك ال figure، راه كتبان بحال ادم من شقرون محطوط. ها هو زايد له الشعر، قوة العمليات وال validation، تقلب على ال validation، شوفوني انا زوينه. what the fuck اصاحبي، dégueulasse. واش ديك الفصاله؟ واش ديك الكماره؟ ما شوف، ما بغيتش نهضر انا، ça fait très longtemps ما جبتك ما حتى شي حاجه، ولكن بغيت نوصل واحد ال petit message. عقلتي على التليفون؟ شتيه، ها هو صوبته. الدواسه من 2022 واقيلا ولا 21. يا اما غدوي مع الجيش ديالك يفوت ليا نبقاو بسلام، يا اما fin de carrière نقدر نديرها لك وانت عارف انا ما عندي ما نخسر. انا في تايلاند بعيد، نقدر نبارطاجي اي. مش عارفه شنو عندي. carrière ديالك كاملة اللي بنيتي هاد العام، هاد العامين، غتهبط كاملة للارض. فوتي ليا وقول لهم يفوتوا ليا وخلينا نبقاو en paix، حسن لينا. انا في تايلاند عايش حياتي بخير وعلى خير، انت عايش حياتك. ما باش كل قسم نبقى نلقاهم عندي في les commentaires، تحملي المسؤولية ديالهم، الجيش ديالك انتيا. السلام عليكم. دراري، صوت تليفوني الاخر، عرفتي شحال لقيت من الفيديو هنا؟ شي 70 ولا 80 مع 80 فيديو. ويلي، والفيديو الثاني ديال الاسترالية جاي في الطريق، ومغربيه جاي في الطريق، والجزائريه حتى هو. لقيت لك les parties الاخرين. انا كن airdropper. اشوف، غنبرعكم هاد السيمانه، لا لا، ابريل، ابريل كامل وغنبرعكم في هاد افريل هذا، غتشوفوا معايا الاخر. دابا بغيتكم ديروا لي، انا اليوم غنلوح لكم شي فيديو، بغيت غندير لكم vote واش نعاود نلوح ال partie الثانية ديال الاسترالية في position واحدة اخرى، ونحط لكم مغربية عاوتاني. شنو بان لكم؟ لقيتوني كنساين في الطفله، واحد البنيته غتجي عندي دابا شويه، وضربوا لي على المنظر اللي انا قدامه. صراحة ما يمكن لكش تجي لتايلاند وتكتئب ولا تجيك dépression. راه واخا تكون عايش المشاكل ديال الدنيا والدين، غتجي لتايلاند غتفوج، غتنسى العالم، الناس تشيل، ال vibe واعره. وفي هذا الفيديو هذا غنستغلوا باش نعطيكم بعض المعلومات حيت كتسولوني بزاف تايلاند، واش الفيزا، بشحال غيتقام عليا المعيشه، et cetera. donc خليكم معايا وديروا save هذا الفيديو باش تستافدوا معايا. alors تايلاند ما كتحتاج فيزا صراحة باش تمشي من المغرب، d'accord؟ وكيعطوك فيها 2 mois، 60 يوم اللي كتقدر انك تجددها الا مشيتي l'immigration، مع شحال كتخلص بالضبط باش كتزيد الشهر الثالث ديالك. donc عندك 90 يوم ومن بعد منها كتخرج، عندك جوج دخلات في العام، donc au total عندك 6 شهور.